انا ابغى اعرف حاجة واحدة، يعني انا حكيك اول حكي وانت ما تردي، واحكيك باحترام ما تردي، يعني اذا حكيت يا بقرة تردي؟ هيك منه منيح. ايوه. شو ايوه؟ انا حكيت، سمعتيني هلا ولا لا؟ سمعتك. وليش ما تحكين؟ انا حكيتك باحترام، ليش ما تجين؟ والله ما سمعتك، ما انتبهت على التليفون، يعني شو صار؟ شو صار؟ كم لك في البرنامج قلتي؟ نعم؟ كم لك في البرنامج؟ ما صار لي كم يوم. المهم، كيف ما صار لك كم يوم؟ متأكدة؟ ايه متأكدة. يعني كم، 3 أيام ولا 4 أيام؟ ايه يعني شي 4 أيام هيك شي. المهم كم عمرك؟ عمري؟ لا 22. الجيران العمر كله. تضحكيني يا سندريلا، ها؟ من حضرتك؟ برضو من الجيران، من السعودية يا قمورة. أهلين وسهلين. يوم انت تحكين تقولين شو هالغنية؟ الغنية هذه تعرفين مين تغنيها أو شو؟ بعرف مين. مين؟ مو قصدي شي، لأنه هاي غنيتي المفضلة، كلها بتعرف إنه هاي بحبها أنا كتير، فصوتي فت لعندك ولقيتك حاطة. معقولة؟ طيب شو اسم المغنية؟ فرح، هاي الغنية أكتر شي. المهم ممكن طلب صغير؟ تفضل. ممكن اتصل عليك فيديو؟ ممكن؟ طيب يلا روح. ها؟ بتصل. okay؟ ايه يلا. بس عندك ضوء؟ مو زيادة ضوء. جرب. ضوء، ضوء، عندك ضوء؟ ما في ضوء زيادة أو كتير، جرب ده. okay، بس شوفي انا ليش بدق عليك؟ لان الصوت يعني في واحد يعني الصراحة انه يعني يقلد صوت صبايا، عرفتي؟ تسمعيني؟ ما فهمت، ما فهمت. المهم okay، okay بدق عليك. okay خليك جاهزة، بتصل عليك فيديو. okay؟ تمام يلا. يلا bye. اخ مصطفى sorry والله اني ما ابغى اعيبهم. هذه تقول ما فهمت. يوم قالت ما فهمت، انا ما عندي وقت عشان اكلمها، بس ايش؟ اخ، فانا صراحة ما ابغى اضيع وقتي معها، لان تقول ما فهمت. الحين بدق عليها وان شاء الله انها ترد. يوم قالت ما فهمت قسم بالله بغيت اعصب، بغيت اسبها وانا اتكلم عربي. قاعد ادق عليها ان شاء الله انها ترد بسرعة. يا مساء الانوار. ايه وش رايك اشوفك؟ عم اخجل مثل ما تحكوا، عم اخجل. عم اخجل. ليش؟ شو لي ليش؟ عم اخجل، انت ما بينتي حالك، ممكن انت شبح وانا ما بعرف. والله؟ يا اخي اسمع اسمع، بكره اتصل عليك. متى يكون عندكم ضوء؟ بالنهار. طيب لحظة، معقولة ما شوفي أنا عندي، كان عندي okay رفيقة بس راحت برنامج ثاني، فتقول في سوريا يجي الساعة 12، من بعد الساعة 12، ما هيك الكهرباء؟ إحنا 12 تروح عنا. لحظة، لحظة، من بين محافظة ومحافظة الكهرباء يختلف؟ يعني موعد الكهرباء؟ إيه لك، بين محافظة ومحافظة يختلف. طيب شوفي. بين ضيعة وضيعة بيختلف. لحظة، أنت في اللادية مثل صاحبتي ولا في طرطوس؟ لا، أنا بحمص. لحظة، حمص. حمص متى يجيها الكهرباء؟ بالنهار بيكون فيه. وفي الليل ما يجي؟ بالليل 12 تروح للصبح. يعني لحظة، هي ما هي يعني مثلا يعني في الليل كم ساعة تجي؟ تجي 4 ساعات. والصباح أو في المساء؟ بس بتجي ساعتين كمان. آخ، تعرفين أنا شو؟ هلا راحت. تعرفين أنا شو أتمنى؟ شو؟ أتمنى أكون شبح عشان okay أجي دغري على سوريا وأعمل الكهرباء كما أتلي، أقول اشتغلي 24 ساعة. آخ، بس أنا يا أخي إنسان. أيوه. ماني شبح. شو أيوه؟ اعمل شبح وتعال. يا ليت نعمل شبح، بس الطريقة صعبة، عرفتي؟ تمام. المهم okay بفتح حفلة. okay طيب okay. okay ان شاء الله، عشان نسمع الغنية الحلوة. ماشي يلا روح. يلا bye. خلينا نعطيها okay. نجوم، لعنة الله عليك يا بشار التبن، قسم بالله ان هذه محترمة، اني ما اعرفها ولا تعرفني. الله يقصف رقبتك ذيك الطويلة يا بشار يا ابن الكلب. هذه قالت ايش؟ صوتي ما عم يطلع لاني مرضانة شوي. قلت سلامتك ان شاء الله فيها. لو اقول بشار إن كان هي يعني ما بتجي الحفلة، بس المهم بفتح حفلة، خلكم يا ثواني. المهم قلت انا فتحت، الحين هي بتجي، ما دام انها بنت بعطيها okay، يعني هدية كذا يعني صغيرة. هاب صبايا سوريا يحبون happy party. okay بعطيها happy party وبعطيها الجرس. المهم قالت كيفك. المهم بقفل الجوال ما في مساحة. المهم يوم هي قالت كيفك يا جوالي اثبت الله يرحم والديك، اثبت صح صح. يوم قالت كيفك قلت إذا أنت منيحة أنا بكون منيح، قالت دخيل قلبك بقفل. المهم قلت بخبرك شيء وبجبرك. المهم على أنك أنت حكيت إيه. المهم أعطتني هدية واحدة، ما أدري إيش. قلت لا تبعتي مرة ثانية، قلت لا تبعتي مرة ثانية، قالت حاضر. قلت شوف يحمل البرنامج من شان يدعم الصبية صح؟ قالت إيه صح. قلت ليت كل زلم okay نفس أسلوبي بس ما بيفهموا. دي إذا صارت لي بطرد ذي الهبلة. قالت والله ما في حاجة مثلك بيفهم. المهم بقفل يا خسارة، باقي كم؟ باقي دقيقة وجوالي ينطفي. بقفل وبمسح كم فيديو okay و يعني أصور من جديد. إيش أنا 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 إيش أنا إلا أنا ما بلاقي حد يدعمني ويوقف حدي. الله يصبرها. المهم خلك معي ثواني بس. هلا الله بعث لي إياك. قلت لها وأنا موجود لا تاكلي هم يا صبت سوريا المنيحة. المهم باقي يمكن دقيقة وجوالي خلاص يقفل. المهم بعطيها جرس okay. لا تتخيل روحك وقال حمر بطرده ابن الكلب لعنه الله. طردته، جالي بيقفل ما عاد في مساحة.